وفجأة وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. الموت مفرق الأحباب، الموت باكر الأنساب، الموت قاطع الأسباب. فلولا إذا بلغت الحلقوم ورحل إلى الدار الآخرة. ولو أن إذا متنا تركنا لكان الموت راحة كل حي، ولكننا إذا متنا بعثنا ونسأل بعدها عن كل شيء. إنا أنذرناكم عذابا قريبا عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه